الأنفلونزا ونزلات البرد والسعال الذي لا يتوقف ولا ينتهي، والفيروسات الجديدة من الأنفلونزا التي لم نسمع عنها كلها تظهر مع موجات البرد والصقيع. وإذا كانت الصيدليات قد قدمت العديد من أصناف الدواء، فإن طب الأعشاب يدخل المعركة، مؤكدا أنه يستطيع أن يواجه الأنفلونزا وتبعاتها ومتاعبها. ومن هذه الأعشاب أن يعمل مستحلب من أزهار الزيزفون والحبة السوداء وورق الجوافة والنعناع والشمر ولبان الذكر وبذور الكتان والزعتر والعرقسوس وحب الرشاد والأهليلج الكبلي. ويشرب المستحلب ساخنا ومحلى بعسل النحل مرتين يوميا على الأقل. كما نجح استخدام مسحوق البابونج استنشاقا بعد أن يضاف مع ماء مغلي، حيث يساعد على وقف الرشح والزكام، وأيضا بخار الكافور الناتج من وضعه في ماء مغلي واستنشاق البخار الناتج منه. يقول ابن سينا: الشوينز حريفا يقطع البلغم ويحلل الرياح ويحل الأورام البلغمية والصلبة، ومع الخل يقضي على القروح البلغمية والجرب المتقرح، وينفع في الزكام خصوصا مسحوقا ومجعولا قيصورة كتان ويطلي على الجبهة من به صداع، وإذا نقع في الخل ليلة ثم سحق وأعطى للمريض كي يستنشقه نفع من الأوجاع المزمنة في الرأس. يشرب كوب حليب عليه نصف ملعقة زنجبيل مطحون محلى بعسل النحل صباحا ومساء مع تقطير زيت حبة البركة كسعوطة في الأنف. لنزلات البرد، يشرب عصير برتقال عليه ربع ملعقة من زنجبيل مطحون مع تدليك الصدر والظهر قبل النوم بزيت حبة البركة.